عليكم، كنتمنى تكونوا بخير. اليوم ان شاء الله نحاول نشرحوا واحد الموديول ديال لاناليز ماتيماتيك اس 1 سيمستر 1 اللي هو شابتر 1 هي فونكسيون دو فاريابل ريال. دونك تقولوا فونكسيون دو فاريابل ريال كنهضروا على الدوال بما فيهم الليميتات والاشتقاق، لا كونتينيتي، الاتصال، لا ديريفابيليتي قابليه للاشتقاق وسير وصفر. هاد لابارتي اللي نشرحها ان شاء الله اليوم هي لابارتي ديال لي ليميت، النهايات. دونك ملي تهضر على النهايات ضروري خاص يكون حافظ واحد لي ليميت اكس ديال الدوله الاعتياديه. بحال دابا ليميت لوغسك اكس تون فيغ بلس لانفيني ديال ا دو اكس ايكال بلس لانفيني، ليميت ديال لوغسك اكس تون فيغ زيرو بلس ديال ا دو اكس ايكال موان لانفيني. دونك هاد لي ليميت خاصنا نكونوا ضروري نكونوا حافظينهم باش نقدروا نخدموا بعض لي ليميت. دونك اول مرحله خاصني نكون حافظ لي ليميت، وملي كنكون خدام في لي ليميت بطبيعه غنطيح بعض الليميتات اللي هما كنلقاو فورم انديتيرميني اللي هي اشكال غير محدده اللي عندنا اربعه. مثلا تلقى الزيرو على الزيرو هذا فورم انديتيرميني، لقيت لانفيني على لانفيني حتى هي كتصاوب لي فورم انديتيرميني، تلقى زيرو فوا لانفيني هذه حتى هي فورم انديتيرميني، ولا تلقى بليس ما لا نهايه موال ناقص ما لا نهايه، ولا تلقى موال لانفيني بليس لانفيني. دونك سبحان كل جروبين هما تيتصاوبوا دي فورم انديتيرميني. دونك كيفاش الا طاحت واحد ليميت فورم انديتيرميني شنو خاصك دير؟ هذه واحد الخطوط، هذه واحد الشيما اللي تقدر كيفاش تسلك راسك كتمشي واحد الفورم انديتيرميني. مثلا طاحت فوق فورم انديتيرميني سواء انديتيرميني بهاد الربعه، شنو غادي ندير؟ غادي نفكر سواء في التعميد لا فاكتوريزاسيون، غنعمل يعني خاصني نعمل شي حاجه الفوق وفي نفس هذا لتحت مشى وقع لي اختزال سامبليفيكاسيون، لتحت مع الفوق وقع لي اختزال. ولا مثلا الا شفت الراسين، شفت الجبر كنضرب في لو كونجوغي هو المرافق. دونك ملي تنقول لك المرافق ندير ا زائد بي اللي هو ا ناقص بي، لو كونجوغي دو ا بلس بي اي ا موان بي. باغ اكزومبل الا عندنا راسين دو ا موان بي، ملي تنبقى نضرب في لو كونجوغي خاصني نضرب فاش؟ خاصني نضرب في راسين دو ا بلس بي، وفين ما ضربت البسط النيميراتور خاصني ضروري نقسم على راسين دو ا بلس بي. هادشي راه قريتوه في التاسع، تبدا في التاسع ضروري خاصني نضرب في الكونجوغي دو ا موان بي هي راسين دو ا بلس بي مقسوم على دو ا بلس بي. دونك كيفاش ما ضربت البسط خاصني نضرب في المقام. سينو الا ما عنديش الراسين، الا ما عنديش الراسين كنشوف واش عندي شي ايدونتيتي روماركابل، هي شي متطابقه هامه يعني نقدر نعملها. يعني الا كان هاد الثلاثه هادو ما نقدرش نلقى واش كاين ديال هاد الثلاثه هادو، غنفكر في التغيير المتغير اللي هو لو شونجمون دو فاريابل. دونك باش ما يكونش الفيديو طويل بزاف عطيت لكم واحد 4 ديال لي ليميت غنحاولوا نخدموهم. ولكن قبل ما نخدم انا شي ليميت ضروري خاصني ندير ابليكاسيون نيميريك. خاصني ندير اول مرحله خاصني ندير التعويض المباشر. دونك هنايا عندي واحد ليميت لوغسك اكس طون فيغ 1 ندير اكس اكسبوزون 2 موان زد على اكس موان زد. دونك اول مرحله خاصني ندير التعويض، ندير ايكال التعويض ونحسب فيما عندي شي اكس نعوضو بوال. الوغ اكس اكسبوزون 2 موان زد عاوتاني عندي اكس هنا 1 موان زد. اكس او كاري هو واحد ناقص واحد هو صفر، واحد ناقص واحد هو صفر. دونك شنو هذا راه فورم انديتيرميني. دير عندنا 4 اشكال فورم انديتيرميني، عندنا 4 0 على 0 مال على مال 0 في مال وناقص مال زائد مال. دونك هذا تحت فورم انديتيرميني. دونك هنايا هادشي هادي غتساعدني سواء ندير التعليل، سواء ندير الكونجوغي المرافق، سواء ليدونتيتي روماركابل، سواء شونجمون دو فاريابل. هنا خاصني دقه الملاحظه. غادي نلاحظ بلي اكس اكسبوزون 2 موان زد على اكس موان زد هنا راه ليدونتيتي روماركابل. شنو هي؟ راه عندي اكس او كاري موان زد، راه نقدر ندير هي اكس او كاري موان زد او كاري. شنو هي هذه هي ليدونتيتي روماركابل رقم 3 اللي كتقول ا أس 2 ناقص ب أس 2 اش كتساوي؟ هي ا ناقص ب ياك عامل لي ا زائد ب، كلشي عارفه هذه. اذا بالنسبه هنايا عندي فورم انترميديير، دونك كندير كتساوي هي ليميت لوغسك اكس طون فيغ 1 ديال اش؟ ديال اكس او كاري موان زد سور اكس موان زد تساوي هي ليميت لوغسك اكس طون فيغ 1 ديال اش؟ هذه هي ايدونتيتي روماركابل اللي هي اكس ناقص واحد عامل لي اكس زائد واحد. هذه من الطريقه هامه اللي قلنا لك كنا شفنا مقسوم على اش؟ على اكس ناقص واحد.
دابا شنو يوقع ليا؟ يوقع ليا اختزال هذا مع هذا. شنو تبقى ليا؟ غتبقى لي هي الليميت لوغسكو اكس كونفير لاش لان ديال اش؟ ديال اكس زائد واحد. دابا غادي نعوض فيما عندي شي ناقص هذه تساوي واحد غنعوض. اذا شنو هو عندي هنا واحد زائد واحد، دونك شحال كانت هاد الليميت؟ هو جوج. دابا ما بقاش عندي فورم انديتيرميني، دونك ها انت اللي فكرت في ليدونتيتي ماركابل هذا كان الحل صافي. دابا بالنسبه لا ليميت الثاني، لا ليميت الثاني قلنا اول حاجه غادي ندير هو ندير التعويض المباشر تساوي فيما عندي شي اكس نعوض بالزيرو، اي عندي كانت لا راسين ديال زيرو او كاري بليس 9 عندي موان 3 على اش؟ على زيرو او كاري تساوي شنو هي الصفر اس 2؟ هي الصفر زائد جذر 9 يعني جذر 9 غتبقى لي هنا ناقص 3 على صفر. شنو جذر 9؟ جذر 9 عرفنا هي شحال؟ اللي هي 3. اذا 3 ناقص 3 هي صفر على ايش؟ على صفر. وشنو هو هذا؟ هذا هو فورم انديتيرميني. طيب هذا هو الشكل غير محدد. دونك كيفاش عاوتاني غادي يوقع المشكل؟ واش غادي نعمل؟ واش غادي نشوف واش كاين شي مستوى هذا ايدونتيتي ماركابل؟ واش ندير شونجمون فاريابل ولا المرافق؟ شنو عندي هنايا؟ عندي راسين. فيما تشوف الراسين غنفكر في لو كونجيغي. دونك شنو هو الكونجيغي دو ا موان بي اللي هو ا بلس بي؟ دونك شنو غادي نركز معايا مزيان؟ اذا كتساوي هنايا ليميت لوغسكو اكس تونفير زيرو ندير لا راسين ديال اكس او كاري بلس 9 موان 3 على اش؟ على اكس او كاري. هنا كنضرب كونجيغي. قلت لكم شنو هو الكونجيغي ديال ا موان بي؟ عندي هاد الجبر كامل ناقص شي حاجه، شنو الكونجيغي ديالو؟ هو داك الجذر زائد هذاك الحاجه صافي. دونك شنو عندي هنايا؟ عندي هنا فاش ضروري لاكواس جذر هاد الشيء ناقص 3 هو جذر ديال جذر اكس اس 2 زائد 9. هاد الزائد هاد الناقص غتولي زائد. الا قلت لكم قبيله لاغاس لو كونجيغي ديال ا بلس بي هو ا موان بي، هاد البليس غتولي موان، ملي كانت عندي موان غتولي بليس، ديما كنشونجي غير الاشاره. دونك كانت عندي موان 3 غتولي بليس 3 وندير لاكواس. وقلت لكم فاش ما ضربت الفوق خاصني نضرب لتحت، فاش ما ضربت لتحت خاصني نضرب الفوق، خاصني نحافظ على نفس متساويه. دونك اكس اس 2 زائد 9 بلس 3 دونك عقل عليا مزيان. فيما كنضرب في لو كونجيغي كنطيح في ليدونتيتي ماركابل 3. فيما كنضرب في لو كونجيغي كنطيح في المصطلح الهامه رقم 3 اللي هي هذه ا ناقص بي عامل ا زائد بي. شنو هي؟ اللي هي ا اس 2 ناقص بي اس 2. دونك تساوي الا قلنا لك جذر اكس اس 2 زائد 9 ناقص 3 اللي هي ا ناقص بي عامل لي ا زائد بي اللي هو شنو هو؟ تساوي هي الليميت لوغس اكس كونفير للزيرو ديال جذر اكس اس 2 زائد 9 اس 2 ا اس 2 قلنا ناقص بي اس 2 اللي هي ناقص 3 اس 2 مقسوم على اش؟ على اكس اس 2 عامل لهذا الشيء هذا المقام نكتبو كما هو زائد 3 تتساوي هي الليميت لوغسكو اكس كونفير زيرو. قلنا حنا إلا عندي الجذر والاس كيمشي مع الجذر شنو غتبقى لي الفوق غير اكس اس 2 زائد 9 ناقص 3 اس 2 شنو هي؟ اللي هي 9. اتونسيون ناقص كتبقى بوحدها وكان عندي لو تو او كاري على باش ناقص. دابا عندي ناقص 3 اس 2 ناقص بوحدو الاس 2 راه ناقص غير على 3 دونك ناقص 9 مقسوم على اش؟ على اكس اس 2 عامل الجذر اكس اس 2 زائد 9 زائد 3 تتساوي هي الليميت لوغسكو اكس كونفير للزيرو ديال المقام اكس هو ما يطرا حتى شي حاجه زائد اكس اس 2 زائد 9 زائد 3. الفوق عندي دو نومبر اوبوزي جوج اعداد متقابلين زائد 9 ناقص 9 غتمشي هادي مع هادي ما لاحظتوهاش. دونك شنو تبقى لي الفوق؟ غتبقى لي غير اكس اس 2 مزيان. دابا ملي بقات لي اكس اس 2 كنلاحظ شنو بقى ليا عندي هنا الضرب اكس اس 2 مع اكس 2 واش غنمشي ولا ماشيش؟
غادي تمشي دونك غتمشي ليا هذه اكس اس 2 عاوتاني اكس اس 2 غتبقى ليا الفوق غتبقى ليا هي ليميت لوكس اكس طونفير للزيرو ديال الفوق شنو بقى؟ نقول شنو بقى والو راه عندي بحال نضرب في واحد يعني بقى ليا واحد على ياش على جذر اكس اس 2 زائد 9 زائد 3 دابا ملي ما بقى عندي ما نحسب غادي نعوض فيما عندي شي اكس غنعوض بزيرو دونك يساوي لي هادشي هذا واحد على ياش جذر 0 اس 2 زائد 9 زائد 3 كتساوي هي واحد على شحال جذر 0 اس 2 هي جذر 9 وجذر 9 كنا قلنا قبيله شنو هي جذر 9 راه هي 3 ياك يعني تبقى هي 3 زائد 3 وفي الاخير غنبقى الليميت هو واحد على 6 صافي فاهمين كنتمنى يكون هادشي واضح وبارد دابا إلا دزنا الليميت الثالث الليميت الثالث واش غنقدر هنا نعمل مثلا شوف واش نقدر نعمل ما نقدرش نعمل هنايا حيت اجينا صعيبه باش نعمل دونك غنشوف هنايا ديما فيما كنت خدام في الليميتات سيرتو اكسبونسيال ولا سيرتو الالان هنا نفكر واش اللي عندي بحال هادي واش عندي هنايا بطبيعه الحال انا خصني نكون حافظ الليميتات باش نقدر نجاوب حيت تبان لي هادي راه عندي واحد الليميت اللي هي اس اكس ناقص واحد على اكس انت كتحفظ الليميتات غطيح في بالك هاد العلاقه هادي دونك نقلب عليها فين هي دابا الاكسبونسيال ديال الالان هادو الاكسبونسيال فين هي هادي الكفره بالله هي هادي دونك كيفاش غنربط هادي بحال هادي هنا غندير بطبيعه الحال لو شونجمون دو فاريابل غندير التغيير المتغير دابا هنا ندير اونبوز بطبيعه الحال يعني هادي خاصها ترجع لي اكس هادي الفوقانيه اللي عندي شي خاصها ترجع لي اكس وهادي الثانيه تا خاصها ترجع لي اكس يعني هنا في نظر كيف هادي خاصنا نردها هادي ياك اذا ندير اونبوز نضع اونبوز كو اكس كبيره كتساوي يعني داك الصغير يعني هادشي هذا طيب صافي دونك هادشي كامل خاصو يرجع لي هو اكس كبيره كندير اكس كبيره كتساوي اكس صغيره ناقص واحد ولكن ركز معايا هنا فاش كنا خدامين في اكس كبيره اكس صغيره دونك هنا خاصني شنو نحسب الليميت ديال اكس كبيره اونفير واحد العدد دونك ملي قلنا ملي كنفكروا في شونجمون فاريابل كنشوف فين هو الليميتيزيال اللي عندي بحالو كنلاحظ بلي راه عندي واحد الليميتيزيال اللي هو ليكسبونسيال دو اكس موان 1 سو اكس ولا عندي اكسبونسيال ديال اكس موان 1 موان 1 على اكس موان 1 دونك هي درت اونبوز كو اكس موان 1 ايكالا غراند اكس هاي اكس موان 1 ايكالا غراند اكس صافي دونك شنو يولي عندي؟ يولي عندي انا ولا نحسب لا ليميت لوغسكو اكس كبيره اونفير واحد لو نومبر ديال اش ديال او ديال اكس كبيره ناقص واحد على ياش على اكس كبيره ولكن اللي خصنا نلاحظوا ليه البال الاخوان هو انني فاش كنت قبيله خدام لا ليميت خدام اكس صغيره اونفير الان شنو ولات عندي؟ ولات عندي اكس كبيره اونفير لواحد لو نومبر دونك ديما لاحظوا البال انا ملي تكون خدام في ليكسبونسيال ديال تي ماشي موان زائد على تي راه خصني نكون نحسب الليميت لوغسكو تي اونفير واحد لو نومبر ديما انا خاصني اللي عندي تي هنا غتكون تي اونفير واحد لو نومبر انا ملي كتعندي اكس صغيره اونفير واحد لو نومبر الوغ هنا عندي اكس صغيره دابا عندي اكس كبيره ملي كندير شونجمون فاريابل ولات عندي اكس كبيره على اكس كبيره الوغ هنايا غتولي عندي اكس كبيره اونفير واحد لو نومبر هذاك النومبر غير تغير على حساب انها شنو فاش خدام دونك لاحظوا معايا إلا عندي اكس صغيره اونفير لو مان اكس صغيره اونفير لو مان الوغ اكس كبيره اونفير لاش نعوض هاد اكس صغيره اونفير الان غنشد هاد الاكس هادي الصغيره غنعوضها فاش في بلاصتها غتولي عندي واحد ناقص واحد الوغ اكس كبيره اش غتساوي غتولي عندي اكس كبيره اونفير الان ونولي كنحسب واحد لا ليميت دونك اكس كبيره اونفير الان ديال اكسبونسيال ديال اكس موان 1 على اكس وهذا راه عندي ليميت ايزيال اللي مباشره شنو كيساوي ليا تيساوي لي مباشره واحد دونك ها نتوما لاحظتوا ملي كندير شونجمون فاريابل اوتوماتيكمون كنطيح في واحد لا ليميت اللي ديجا انا عارفو ولا كنت ديجا حافظو دونك هذا غير الباساج كيفاش نحسب هاد لا ليميت دونك ضروري خاص يرجع للاصل وغادي ندير دونك لا ليميت لوغسك اكس صغيره اونفير الان ديال اش ديال اكسبونسيال ديال اكس موان 1 موان 1 على اكس موان 1
ايكال 1 نقول بروفاج ايكال 1 علاش؟ حيت الا عندي اكسبونسيال ديال واحد المثلث ناقص واحد على واحد المثلث لوغسكو داك المثلث تيقول واحد الحاجه ملي اشاره كيساوي واحد حيت هذا كيشبه هذا اوتوماتيكمون الجواب غيكون عندي هو واحد. دونك كنتمنى هادشي يكون واضح مزيان. اذا باش ندوزو لهاد لا ليميت الاخير كنلاحظوا بلي اول حاجه قلت لكم هي لابليكاسيون نيميريك هو التعويض المباشر. دونك نقدروا هاد المرات نحسب واحد الليميت ويبقى مباشر على الحل. دونك اول حاجه غنعوض مباشره لوغس اكس كونفير زيرو فيما عندي شي اكس غنعوضو زيرو. الوغ زيرو divisé par la racine de 1 plus 0 exposant 2 moins la racine de 1 plus 0 égale. عندي في النيميراتور 0 في الوسط وهنا في الدينوميناتور عندي la racine de 1 plus 0 exposant 2 اللي هي la racine de 1 moins وهنا غتعطينا la racine de 1 égale. La racine de 1 هو 1 دونك 1 moins 0 هو 0 دونك غنلقى فوق الصفر على صفر وهذا فوق انديترمينيشن غير محدد. دونك فاش غنفكر سواء في التعليم سواء في مسابقه هامه سواء في شهور فاريابل سواء في الكونجيغي. دونك كيفاش يكون عندي لا راسين هذا اللي غنفكر في الكونجيغي. دونك لو كونجيغي دو الى اعتبرنا هذا هو ا موان بي لو كونجيغي دو ا موان بي سي ا بلس بي. دونك هذا لو سين موان غيولي بلس كون عندي بلس غيولي موان. اذا دونك يساوي لا ليميت دونك في اكس كونفير زيرو ديال كانت عندي اكس هنا عندي لا راسين دو 1 بلس اكس بوزون 2 موان لا راسين دو 1 بلس اكس. دابا هادشي هذا لا راسين ديال سي موان غتولي بلس غتولي لا راسين دو 1 بلس اكس بوزون 2 موان قلت لكم غتولي بلس لا راسين دو 1 بلس اكس. فاش ما ضربت لو كونجيغي هنا خاصني ضروري تنفوق تا هو نضرب في نفس العدد. دونك لا راسين دو 1 بلس اكس بوزون 2 بلس لا راسين دو 1 بلس اكس وغنسد القوس ايكال. دونك هنايا ا موان بي فاكتور ا بلس بي اللي هي باش طريقه هامه رقم 3 كيساوي هو لا ليميت لوغسك اكس كونفير زيرو ندير عندي اكس غنكتب الفوقاني حيت ما يكون حتى تغيير بلس اكس بوزون 2 بلس لا راسين دو 1 بلس اكس القوس ا موان بي فاكتور ا بلس بي اللي هي ا اس 2 ناقص بي اس 2. ا اس 2 اس غيدير جرا شنو تبقى ليا؟ غتبقى ليا 1 زائد اكس اس 2 ناقص ديال العلاقه بي اس 2 هو الاس غيدير جرا شنو تبقى ليا؟ وكاين اقواس الله يرضي عليكم 1 زائد اكس. دونك ا اس 2 ناقص بي اس 2 كتساوي دابا ليميت لوغس اكس اوفر زيرو ندير اكس فاكتور لا راسين دو 1 بلس اكس بوزون 2 بلس لا راسين دو 1 بلس اكس. اش قبيله قلت لكم موان في الاقواس حيت غتغير الاشاره غتولي عندي 1 زائد اكس اس 2 اشاره ناقص قبل من القوس دونك بلس 1 غتولي موان زان وغتولي بلس اكس غتولي موان اكس صافي. الوغ انا دو نوت اوبوزي باش عاد متقابلين واحد مع ناقص واحد غادي تمشي باش تبقى ليا غيبقى ليا ليميت لوغس اكس كونفير زيرو ديال ديال اكس عامل لهذا الشيء هذا 1 زائد اكس اس 2 زائد جار 1 زائد اكس. هنا عندي اكس اس 2 ناقص اكس الا عملت اكس شنو يبقى ليا؟ غتبقى ليا اكس ناقص 1. علاش عملت اكس السي عزيزي باش يمشي ليا هاد الناقص مع هاد الناقص ونبقى نحسب غير الليميت دونك اكس كونفير لاش الزيرو ندير هاد لا راسين دو 1 بلس اكس بوزون 2 بلس لا راسين دو 1 بلس اكس وشنو يبقى ليا تحت غير اكس ناقص 1. دابا هنا غادي نعوض وانا فرحان نعوض وانا فرحان حيت صافي ما بقاش نلقى فوق انديترميني علاش حيت عوض لي هنا. دونك دابا قلنا غنبقى التعويض المباشر فيما عندي شي اكس غنعوضو باش بالزيرو. دونك شنو عندي هنا؟ عندي لا راسين دو 1 بلس 0 بلس لا راسين دو 1 بلس 0 على اش؟ على 0 موان زيرو. إلا حسبت هادشي شنو يعطيني؟ جذر واحد اللي هو واحد زائد جذر واحد اللي هو واحد على اش؟
صفر ناقص واحد هو ناقص واحد، هذه تعطيني شحال؟ اللي هي جوج على ناقص واحد، وبطبيعة الحال غنلقى الليميت هو ناقص هو موان دو. دونك كنتمنى يكون هذا الفيديو خفيف وظريف ويكون واضح. اي تساؤل ممكن تخليوه ليا في التعليق، وان شاء الله الفيديو الجاي ان شاء الله. وتحيه للجميع، الله يعاونكم.